करें हमारा YouTube चैनल और सबसे पहले नए वीडियोस देखने के लिए क्लिक करें। يا أمتنا شد الحيل ويلا نسرج ظهر الخيل وهيك. يا أمتنا شد الحيل ويلا نسرج ظهر الخيل وهيك. والعزة والله تنادينا نخوض البحر بهالسفينة ونرفعها رايتنا بينا هيك. والعزة والله تنادينا نخوض البحر بهالسفينة ونرفعها رايتنا بينا هيك.